السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني كتير كتير. النهارده رجعت لكم فيديو جميل جدا وباذن الله هيعجبكم. النهارده طبعا جايبه لكم البوتاجاز المعفن ده. شايفين منظره؟ طبعا انا سبته يوم كامل بالمنظر ده شكله. شايفين شكله يا جماعه؟ شايفين حتى هنا برضو زباله. طبعا دلوقتي انا هعمله معاكم بطريقه سهله جدا. طبعا انا بحب احافظ على البوتاجاز بتاعي وبحط له البتاع ده اللي اسمه ورق الحرير. ده الورق الحرير اللي انا بعمل بيه الاكل وبدخله بالفرن. بحب احطه على البتاع بتاعه. تمام، بحب احطه على البوتاجاز. تمام، وده برضو لازم بحب احطه على البوتاجاز وبغيره كل سنه بغيره. تمام، النهارده دلوقتي هعمله معاكم بطريقه سهله جدا. تمام، اول حاجه انا اوريكم على الورق الحرير اللي انا كنت بستعمله. ده الورق الحرير يا جماعه اللي جايباه، كنت جايباه ب 200 جنيه. شايفين؟ بحط منها كتير وبرضه بتبقى لسه موجوده، مش بتخلص الا كل فتره. يعني ممكن تقعد كل سنه بحالها، عشان ده اصلا بيقعد بالشهور. يعني انا بحطه بيقعد بالشهور ومحطوط في البتاع ده، بس في منه تحيش. شايفين؟ ده انا برضه هعمله دلوقتي. طبعا انا قبل ما بحطه بغسله، لازم يتغسل. طبعا انا ليه بعمل فيه كده؟ علشان شايفين الزيوت. انا ليه بعمل فيه كده؟ علشان مش دايما تقيل في الغسيل. لما باجي اغسل البوتاجاز وكده بياخد معايا وقت وكده في الغسيل البتاع ده. بس رحت قلت انا كده مش بغسله. طول ما انا حاطه البتاع ده مش بغسله، بس لما بيجي ده يبوظ وكده من من الزيوت وكده بضطر ان انا اعمله. اول حاجه هحوش ده بالمنظر ده. بسم الله الرحمن الرحيم. نصلي على النبي يا جماعه. اهم حاجه الصلاه على النبي، بتزود الرزق وبتزود كل حاجه حلوه. الصلاه على النبي يا جماعه حلوه. طول ما انتوا قاعدين كده استغفروا وصلوا على النبي، استغفروا وصلوا على النبي. انتوا شايفين؟ طبعا انا هحوش العيون دي عشان برضه هغسلها. انا حتى شايفين حتى البتاع ده، حتى العيون برضه عاملاها. اهو يا حبايبي، شايفين؟ دي انا عاملاها كده عشان دي مش بستعملها، عشان بقفلها كده عشان انا مش بستعملها اطلاقا. اروح هتنيها. شايفين؟ دي برضو لما بستخدمها كتير. البتاع دي انا مش بحوشها الا كل فتره. هي دلوقتي سليمه، يعني لما بتبوظ اكتر من كده عشان ده لسه عاملاهم جديد. لما بتبوظ قوي بروح عاملاها. شايفين؟ هو كده سليم جدا. شايفين؟ هو كده مش لسه ما عملش. لما بيبوظ طبعا لازم ده اجيب فرطه. تمام، اجيب فوطه صغيره كده. تمام، تكون فوطه حلوه كده. تجيبي حاجه قديمه زي كده اهو. نروح اعملها كده. لازم نحوش بقى حوالين داير بالمنظر ده. اهم حاجه نحوش منها الاول؟ نحوش اللهم صل على النبي. اهو بصوا، لازم عشان لما نيجي نغسله ما يزودناش بتاع المكرونه اللي واقعه والرز اللي واقع والكلام ده. تمام، بس كده انا لميتهم. تمام. دلوقتي انا بعد ما حشت منه المكرونه، دلوقتي انا هغسله. تمام، انا بحب اجيب طبق صغير. بصوا يا جماعه، انا بجيب البتاع ده اهو. انا ده بقطعه من الورق اللي بتاعه. بصوا بحطه كده. عايزه اوريكم. هودي الاضاءه شويه. بعمل كده. تمام، راح ليس بالمنظر ده. نفس الدوسه دي بيروحوا بقى لازق اهو. شايفين؟ هنعمل تاني نفس النظام. انا ببقى قطعه حته كبيره زي دي كده اهو، وبقطع منها اهو يا جماعه. حته زي دي اهو. طبعا هو لسه عايز يتغسل. شايفين ده شكله وحش ازاي بالمنظر ده. طبعا دي يعتبر كده ناخد منها حته صغيره بس كده اهو، عشان بصور لكم. مش عارفه هحط عند الحته دي كده اهو. انا والله يا جماعه عشان بصور اخلص وارجع لكم اهو يا حبيبي. بعد ما خلصت بالمنظر ده اهو. شايفين؟ انا بقول لكم بعد ما خلصت بعد ما حطيت ورق الحرارة عليه اهو. خلصت كله. تمام، انا خلصته. طبعا مش فاضل ان انا اغسل البوتاجاز. تمام، هغسله معاكم برضو. بصوا يا حبايبي، طبعا انا كنت حاطه طبق في طبق اهو. كنت حاطه بريد. تمام، تمسك كده بالمنظر ده.
ندعكوه عشان بيبقى فيه زيوت. تمام بالمنظر ده اهو. بصوا على الجنب هنا برضه وهنا برضه. يا لهوي. بصوا هتبقى برضه كده. بصوا بصوا يا جماعه، هنروح قلبينه كده ونعك فيه حلو جدا. تمام، لازم يتغسل حلو جدا يا جماعه. تمام، نجيب فوطه صغيره كده ونمسحه. طبعا لازم يتم عشان لو سبتيه وما غسلتوش يعني لازم تهتمي بالازاز ده. اهم حاجه، اهم من البوتاجاز نفسه، عشان الازاز ده لازم ايه اوصله نحمل كده ونرجع نعمل البوتاجاز كده اهو. اهو كده اهو. بصوا حط بريد معليه طبق، حطيت البريد عشان يكون جنبيه معليه بريد علشان ايه. هنا عند العين البوتاجاز، مكان العين البوتاجاز لازم ايه ندعك فيه حلو كده، بس في صفار مش برده يطلع، بتبقى زيوت كده مش بتقدر تطلع معايا، لازم ميه نار. في ناس بتقول انا بحط ميه نار، بس انا ما جربتش ميه النار. انا كده كده مش في البوتاجاز، طول ما هو مش في البوتاجاز هو في البتاع اللي من بره اللي انا حطاه ده على البوتاجاز. بصوا اهو برضه كده اهو. كل عين على حسب استهلاكها هتلاقيها صفرت من هنا كده، على حسب الاستهلاك بتاعك اهو كده اهو بالمنظر. انا لازم ادعكه حلو جدا. ماشي نسكت؟ لا طبعا ما نسكتش. العيون دي برضه تتغسل حلو جدا. خلي بالك ايه عشان ما تفتحيش عين او تنسي تفتحي عين. حتى بتاع ده برضه الابيض اللي من ورا دي اهو برضه، دي برضه ماشي تدعكيها برضه كده. تمام، والعين دي برضه بصوا اهو. شايفين العين دي برضه لازم تتغسل. شايفين اهو كده. احنا اتأكدنا ان البوتاجاز بقى زي الفل، بقى زي ايه الفل. بس هنجيب فوطه نضيفه، فوطه نضيفه اهم حاجه. طبعا هيقولوا لي انت الصفار ده مش عاوز يطلع. يا جماعه شايفين بحاول اتك عليه برضه مش عاوز يطلع. يلا بقى مش مهم بقى، انا كده كده بتاعتي بغيرها عند شايفين. دلوقتي انا طبعا هجيب فوطه نضيفه وهجيلكم. بصوا الفوطه دي قديمه، انا مخصصاها ايه للبوتاجاز. تمام، بحب ان انا امسح بيها البوتاجاز، هي ادمت قلت بدل ما ارميها وكده قلت اخليها ايه للبوتاجاز نفسه. قلت خساره بدل ما ارميها هخليها للبوتاجاز. امسح البوتاجاز كده اهو. طبعا انا عارفه ان هو دي فوط مخصصه وكده، بس انا مش جايبه له والله فوط مخصصه وكده. شايفين بصوا شايفين زي ايه الفل اهو. الناحيه دي اهو نشف ناحيه. برضو من هنا الحتت دي برضو بندخل صوابعنا كده علشان ايه ينشف حلو برضو في الحتت دي. تمام،
بصوا بقى نيجي بقى عند الازاز، ماسكه الفوطه حلو كده. تمام اهو المنظر ده شايفين، نمسحها كده اهو. بصوا دي برضو كده، عشان انا كنت تحت برضو من هنا كده، هعمل الفوطه كده والمنظر ده كده. شايفين المنظر ده؟ والعين البوتاجاز برضو انا ايه همسحها، اهم حاجه. شايفين خلاها تلمع كده المنظر ده. الحاجات دي هخلص وارجع له. بصوا يا حبايبي، بعد ما ركبت العيون هروح مركبه كده المنظر ده انا غسلتهم والله لسه غسليهم. تمام كده هنجيب كده. تمام كده في واحده تاني اهو يا حبايبي، شايفين ده برضو بتاع اللي انا عملته معاكم. تمام ودي هنا اهو. يا ريت لو الفيديو بتاعي عجبكم متنسوش بس تعملوا لي لايك واشتركوا في القناه وتفعيل الجرس وكومنت عشان يوصلكم مني كل جديد اهو. وبعد ما خلصنا البوتاجاز بتاعنا الجميل اهو، يلا بقى اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ونصلي على النبي في التعليقات اهم حاجه، وتعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس وكومنت عشان يوصلكم مني كل جديد. باي، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. طبعا برضو مسحت العيون اهو شايفين. يلا بقى باي.